السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. طبعا احنا هنشوف مع بعض دلوقتي مكان احنا مربيين فيه يعني، وهنشوف الدنيا فيها ايه بقى مع بعض، وايه الحاجات اللي احنا عاوزين نعملها يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. سمونا الصلاة على النبي كده الأول. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. وحد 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 وحد. لا هندسة، بسم الله ما شاء الله يعني. تسلم ايدك. لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طبعا لسه مغير النشارة دلوقتي صح؟ لسه مغير النشارة. طيب انا عايزك بس استاذنك تخش انت جوه صح الدنيا دي بس كده، عشان انا مش عايزين، بس مش عايز اعدي انا بس، معلش افتح لي كده خش براحتك. طبعا احنا بفضل الله النهارده عمر 8 ايام يا جماعه، عشان بس الناس اللي شايفانا النهارده عمر 8 ايام بفضل الله. واحد. بص يا هندسه، البتاع المشكله كلها في السقايه دي برضه. السقايه دي شوف مليانه ميه وما بتنزلش. قلت لك وسع الفتحه بتاعتها ده عشان خاطر ضروري. بس انا طب طب لفها بس، لا طب لفها، لا كده غلط. انت كل ساعه كده ممكن تقع الميه كلها. لفها في العالي، خلي الفتحه بتاعتها تبقى في العالي. لا لف السقايه ذات نفسها. يبقى لف بتاع القمع الابيض، عشان بس ما تقعش. بس براحتك خالص كده، عشان بس لازم تبقى الميه الفرق زي ما قلت لك ان الفرخ يشرب. عارف انت الميه دي مشكله، انه يشرب ويظبط نفسه. انا هظبطها لك انا دلوقتي مع بعضنا. الحراره كام بعد اذنك؟ بس نشوف الحراره. شوف انت، شوف ما تهمكش. هي الناس كده معانا يعني، مش هتفرق يعني. هنستفيد باي معلومات. 30 طب تمام كده. طبعا احنا في الاسبوع الثاني زي ما متفقين مع بعض المتابعين يعني، عشان بس الهندسه معانا يعني ايه اول مره يا رب، فربنا يبارك له يعني ويكرر الحال، وباذن الله تبقى فتحه خير يعني ما شاء الله. ربنا يبارك الدنيا زي الفل. واحد. طبعا قلنا زي ما قلنا الحراره هتثبت على 32 اول اسبوع. الاسبوع الثاني بقى نستلم من 32 ننزل لغايه 30 ونثبت على كده. النهارده بفضل الله ده 8 يوم النهارده باذن الله ما شاء الله يعني. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طبعا الرطوبه، بص بقى كنت عاوز اوريك بقى اللي هي الحركه دي. هنوري حضراتكم بس ايه الفكره اللي انا عاوز اوصلها لكم برضه في الفيديو ده، ايه ان انا ازاي اعرف ان الرطوبه في الارض عاليه على طول. بص يا هندسه، هستاذنك بس هتجيب كبشه نشاره من القديمه دي، عشان بس احنا فرشنا النشاره. الهندسه اشتغل بقى ايه من غير ما يقول لي. لا بص هقول لك انا حاجه، تكبشها بايدك بس كده وتجيبها. ايوه حاسب بس ما تدوس على حاجه. ايوه جوه شويه بقى، جوه شويه. ايوه كده اكبش بقى جامد. بس كده بعد بس عن الميه، بعيد عن الميه. اهي بصوا. طبعا هو عشان رش الميه بس بامكانك انت ماسك النشاره زي ما انا ماسكها بايدي كده. اوريكم اهو، شوف انا اتكيت عليها اهو كده. لو هي يعني فكت كده كويسه، انما لو انت مسكتها كده ومسكت جامد بتلاقيها كلها مرطبه. طبعا عشان هو فرش عليها دلوقتي نشاره جديده فهي كويسه يعني، والحمد لله مفيش ريحه يعني. هو كان قايل لي في ريحه في المكان، لكن المكان بسم الله ما شاء الله. عشان بس ما نطولش عليكم، الفيديو مبقاش طويل، ما شاء الله زي الفل اهوت. الحراره هي بس النقطه اللي احنا بنتكلم فيها، ان الميه زي ما انتم شايفين السقات يا جماعه بالذات في العمر ده الفرخ عاوز يشرب. كل وما يشربش في مشكله ماشي. فالميه انا حاطط ميتي وما شاء الله مزود السقايات، لكن السقايه الفتحه بتاعتها مش واسعه، فبالتالي بصوا انتوا السقايه حرفها ازاي. احنا عاوزين الميه تبقى ماليه الحرف ده كده، فالفرخ يعرف يشرب. المثل بتاعها ايه؟ انت لو هتشرب من حاجه ضيقه ولا تشرب من حاجه بقى لما تكون عشان تغب ميه جامد، فدي بتفوق معاها. بالاضافه ان احنا بقى الحاجه اللي هنشيلها هنا اطباق التحضير زي ما متفقين مع حضراتكم. بعد 4 او 5 ايام بننزل علافات. طبعا العلافات هناك في الاخر ايه، نعمل زوم، نحاول نعمل زوم عليها يعني. اهي العلافات في الاخر يا جماعه، العلافات الصاج بتنزل من 3 او 4 يوم، واطباق التحضير اللي قدام حضرتك بتتشال عشان ما تعملش كوليسترول وتعمل لنا مشاكل. وطبعا يعني طب انتظرونا بقى في فيديوهات، احنا معانا تربيتين بفضل الله، وربنا يصلح حال الجميع. ولو في حد عنده اي استفسار عن اي شيء يسال، واحنا بنجاوب على كل الناس يا جماعه يعني. وبرضه لنا ايه بنتعلم مع بعضنا، بنستفاد من اراء الناس والناس تستفيد من ارائنا يعني. زي ما بيقولوا ايه، تبادل معرفه مع بعضنا، اللي عنده معلومه جديده بيقولها والكلام ده كله. وربنا يصلح حال الجميع. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.